السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا بكم أيها الإخوة الكرام من جديد في هذه القناة المحبوبة. واليوم نرحب إن شاء الله بالأخ الفاضل الصادق المخلص عبد الباسط محمد علي، حفظه الله ورعاه، وهو يقيم في جمهورية المالديف الإسلامية، ويقوم بخدمة القرآن الكريم وخدمة اللغة العربية تعليما وتدريسا ونشرا. فاليوم إن شاء الله نرحب به في هذا البرنامج ونتعلم منه كيف يتعلم الطلاب المبتدئون اللغة العربية، وكيف يمكنهم أن ينهضوا بلغتهم العربية ويتقدموا في هذا المجال. فنرحب به الآن، ومعي الآن المساعد محمد واسق حفظه الله وغيره من الزملاء. فمرحبا بك أخي الكريم عبد الباسط، حفظك الله ورعاك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي عبد الباسط محمد علي، وأنا من الهند، لكن أنا أسكن في جزر المالديف، وأنا أقيم هناك منذ 5 سنوات. وحينما زرت المالديف يعني قبل تقريبا 7 أعوام، وزرت المالديف مرتين بإقامة صلاة التراويح في جزيرة من الجزر، وبعد ذلك أنا يعني أقيم هناك بعد 2 عام معلما. نعم، وأنا هناك مدرس في مدرسة إسلامية، وتحت هذه المدرسة هناك بعض الدروس في يعني بعض الحلقات في المساجد وبعض الحلقات في المدرسة. ويعني من المدرسة أنا أدرس اللغة العربية في انتهاء الأسبوع اليومين فقط. يا شيخ، ما هي الدروس العربية التي تقوم بتعليمها؟ نعم. ما هي الدروس؟ يعني هل هناك كتاب معين؟ نعم. أو دروس محررة؟ نعم، هناك كتاب نعم اسمه دروس اللغة العربية لغير الناطقين بها، يعني للدكتور فا عبد الرحيم. وهذا الكتاب يسمى مدينة بوك، يعني شهيرة في العالم كله. فأنا أدرس يعني هناك فصل يعني في الصباح 2 ساعتين، وبعد ذلك هناك حلقة أخرى بعد صلاة العصر، وهذا الفصل وهذا الدرس أيضا 2 ساعتين، وبعد ذلك هناك فصل آخر، درس آخر بعد صلاة العشاء. نعم. يعني ما هي المنهج الذي تسير عليه، منهج تعليم اللغة العربية؟ أنا أدرس هذا الكتاب، يعني دروس اللغة العربية. أنا يعني هناك ألف الدكتور فا عبد الرحيم هذا الكتاب، والشيخ أيضا كتب يعني بشرحه أيضا. نعم. يعني بالنسبة للمفردات العربية، نعم. هل يعني تكلف الطلبة والطالبات بتحفيظ المفردات العربية، أو تبدأ بتكوين الجمل العربية البسيطة؟ مثلا أنا أدرس على هذا المنهج. فمثلا هناك درس أول،
ففي الدرس الأول في هذا الكتاب هذا كتاب، هذا مسجد، وأنا أكلفهم بالنطق. نعم. يعني أرجوك أخي الكريم نعم. أن تقدم لنا بعض الجمل البسيطة نعم. المشتملة على استعمال أسماء الإشارة. نعم. كيف يعني تدرس نعم. أسماء الإشارة؟ نعم. مثلا هناك أول اسم إشارة هذا. نعم. فلغة المالديفيين هناك لغة ديفيهية، أنا لا أعرف هذه اللغة، يعني أنا أدرسهم باللغة الإنجليزية، لا باللغة العربية أولا باللغة العربية، واللغة الثانية هناك في دروسي اللغة الإنجليزية. فمثلا هناك أول كلمة في الكتاب هذا، فأنا أكتب يعني هذه الكلمة على السبورة لازمة لي. نعم. وهناك تلفاز أيضا في فصلي، فأنا يعني أكتب هذه الكلمة. التلفاز معنى يعني الشاشة LCD. أيوة. نعم. LCD. الشاشة. نعم. وهذا أيضا يعني الحاسوب أيضا لازم. طيب. نعم. فأنا بس أنا أكتب هذا على السبورة، فأنا أسأل الطلاب والطالبات أيضا. نعم. هناك في الدروس، فأنا أدرس يعني أنا أسألهم ما معنى هذا، فهم يقولون معنى هذا this في اللغة الإنجليزية. نعم. وكيف نستعمل وكيف نستخدم هذه الكلمة، وأين نستخدم وأين لا نستخدم هذه الكلمة، فأنا أكتب على السبورة كما كتب الشيخ المؤلف الدكتور فا عبد الرحيم. مثلا هو كتب عن هذه الكلمة اسم إشارة للمفرد المذكر القريب العاقل وغير العاقل، فأنا أكتب على هذه القاعدة البسيطة على السبورة، فطلابي هم يحفظون هذه القاعدة، يعني أنا أكرر مرارا وتكرارا، فهم يحفظون هذا. أخي الكريم، نعم. يعني الطالب المبتدئ الهندي، نعم. الطالب المبتدئ الهندي نعم. يريد تعلم اللغة العربية، فماذا عليه أن يبدأ أولا قبل كل شيء؟ يعني نعم. حفظ المفردات أو حفظ الجمل، ماذا يعني يفعل؟ بس للطالب الهندي. نعم. للطالب الهندي، أنا أيضا هندي الحمد لله، وأنا نعم، فأنا أقول للطلاب الهنديين يعني الذين يطلبون الذين يريدون تعلم اللغة العربية، فعليهم بس استعمال واستخدام الكلمات. الحفظ أظن ليس هذا مهما، وليس حفظ المفردات. نعم. المفردات كما تعرف جيدا. نعم. يعني المفردات لازمة. نعم. لتعلم أي لغة كانت. نعم. يعني نحتاج أولا إلى مفردات. أي نعم. لا. بعده الجمل. نعم. يعني أهل اللغة أي لغة، نعم، في أي لغة أهل اللغة هم يقولون 1000 كلمة. 1000 كلمة لازم يعني للطالب الذي يريد لغة أخرى. نعم. طيب. نعم. يعني ماذا ينبغي لنا أن نقوم بأن نقدم للطلاب الذين يريدون تعلم اللغة العربية عن طريق هذه القناة؟ نعم. يعني نقدم لهم أولا في هذه الأيام المفردات مع ترجمتها إلى اللغة الأردية والإنجليزية. نعم. فهذا صحيح أو يعني ماذا يبقى بالنسبة إلى المفردات؟ أنا أفهم، يعني أنا أنظر هذا جميل جدا ما شاء الله. نعم. وأنا أيضا شاهدت فيديوهات يعني من قبلكم ما شاء الله، وجميلة جدا ما شاء الله هذه الفيديوهات، وكذلك نافعة جدا. منذ كم سنوات مقيم أنت في المالديف؟ أنا هنا منذ 6 أعوام. أين تقع المالديف؟ المالديف يعني قريبة من الهند أيضا، وقريبة من سريلانكا، وتقع في البحر العربي، يعني بحر العرب. في المحيط الهندي. نعم. طيب في بحر العرب يعني. نعم.
في غرب الهند، في نعم. غرب الهند. نعم. لا، في غرب الهند أو في جنوب الهند. أظن أنه في شرق جنوب الهند. نعم، في شرق جنوب الهند. طيب. نعم. يعني ماذا تقول للمشاهدين عن المالديف؟ كيف هي وما هي طبيعتها ونشاطاتها؟ نعم. أظن أن كثيرا من السياح من العالم كله يزورون المالديف، هذا صحيح؟ نعم، هذا صحيح. نعم، صحيح. وهذه يعني هذه يعني الدولة وهذا البلد شهير جدا في العالم كله، ويعني الناس هم يسافرون من العالم كله، يعني مثلا من أوروبا، من أستراليا، ومن أمريكا، ومن بلاد يعني العرب. هم ما شاء الله يأتون ويسافرون ويقضون بعض الأيام. نعم. وهناك يعني فنادق كثيرة. نعم. ماذا تقول للإخوة المالديفيين الذين يعني تعيش بينهم أنت، يعني كيف هم وماذا أخلاقهم وأقدارهم؟ ماذا تقول بالنسبة لهم لو أنا أعيش بينهم، وأنا وجدتهم يعني ذوي خلق ما شاء الله، وهم يعني طبيعتهم يعني هم من الشرفاء ما شاء الله. نعم. طيب، يعني رجال طيبون، أخلاقهم طيبة جميلة جدا. أيوة. نعم. وخلق جميل ما شاء الله. نعم. أخي الكريم، بارك الله فيك، يعني وجزاك الله أحسن الجزاء على هذه الفرصة القيمة التي بذلتها لهذه القناة، وجزاك الله أحسن الجزاء.